بتفكر بإيه حبيبي وساكت بس ليه؟ لا لا. مين؟ يا عمي مين بيجي لعند الساعة 10 بالليل وعم يتحمم كمان؟ يا خيي مين؟ جاك جاك جارك جاك جاك، يلا جاية. حرام هيدا جاك الأعمى أكيد بده ينزل طابق أو يطلع طابق، خليني ساعده. يا الله وقعت هيدي وأنا مش لابسة ثيابي وطالعة من الدوش وجاك على البيت، بس جاك أعمى. يلا معلش، يلا يلا جاك يلا. يا الله ما بيشفقني. أهلا جاك، فوت فوت فوت. ايه وقف وقف. bonsoir bonsoir. bonsoir يا جاك. bonsoir. شو يا حبيبي بدك جاك؟ شو بدك تطلع على البيت؟ لا لا مش بدك تنزل لتحت؟ لا مش نازل لتحت. شو بدك؟ جاي جايب لك هذه صينية الشوكولا. يا شو مزوق. الله يخليك يا رب يطول عمري. بتجنن. بس قل لي جاك شو المناسبة؟ نجاح العملية. عملية؟ ايه. أي عملية؟ ما بتعرفي إنه أنا أعمى. خلص يا جاك معلش. إيه معلش، رحت عملت عملية فجاي بشرك إنه أنا صرت اقشع. صرت اقشع؟ شو صرت اقشع؟ كيف صرت اقشع؟ بمزح معك ولا الغلط بتخافي عم بمزح معك، شو العادي صرت ابشع عم تبشري. عفشونا. تنطلع نشوف هاي بالسابع تريز، شو هالتريز؟ ان شاء الله تكون عم تتحمم. يلا والله النظر نعمة. اخي. كتير سلبي شو.